التلفازه اللي عندك الا كان فيها هذا الحرف راه فيها TNT، وال récepteur ها فين كتكون مكتوبه Expert TNT. Mobile. الا عندك اي مشكل كتبوا في التعليقات، والاخوان اللي كيصيفطوا لي الميساجات راه ما كيطلعوش الميساجات بالنسبة للناس اللي ما دايرينش متابعه للصفحه. دير متابعه للصفحه دابا باش يطلع لك ال message ديالي عندك، يعني الا ما درت متابعه راه ما كيطلعوش الميساجات. و partager الفيديو عندك، هالفيديو غنشرح فيه كلشي. الا عندك التلفازه بحال هادي بحال هكا ومكتوبه هاد ال référence او NT2، ها هي مكتوبه، ها هي T2 او T. الا كاين عندك بحال هادي راها فيها TNT ديال هذا، يعني الا عندك هادي نركبو غير هال pièce هنايا، ها هي هال pièce غنركبوها هنايا وغتشدنا. طريقه سهله، نركبوها هال pièce ها هي شدت. وإلا عندك ال récepteur بحال هيتا، ها هو ال récepteur، ها ال récepteur هو TNT box مكتوبة فيه، يعني هذا مكتوبة فيه TNT box. هذا راه ماشي TNT، هذا راه récepteur الاخوان، ها هو هذا راه récepteur ديال القنوات، ها هو يعني Digital World وال TNT box كيدعم، يعني هذا فيه TNT، فهمتي؟ يعني بامكانك بهذا تدخل القنوات ديال TNT. بالنسبة للناس اللي كيسولوا كيفاش غنديروا ندخلوا القنوات، اول حاجة غنشدوا télécommande، غنضغطوا على هاد ال source، ها هي زير source، غنقلبوا التلفازه ل DTV هنايا، غنديروا OK، ها هي entrée، ها هي. غادي نجيو لهنا مني، ها هي مني، غنديروا البحث، ها هي غنديروا البحث، ها هي réglage manuel، ها هي غنديروا البحث على قنوات DTV. هنايا غنديروا البحث، ندخلوا هذا البحث اوتوماتيك. ها حنا هنايا، هنا الدولة دير اي دولة، اي دولة، هاي هنا دير اي دولة، ماشي من المفروض ان دير المغرب ولا شي حاجة، حنا نختاروا اي دولة. هاي غنديروا فرنسا مثلا، نهودوا لهنا نحددوا DTV، هدايا نخليوه antenne، ها هو DVB، غنديروا DVB-T، ها هو غنديروا البحث، ها هو كما كتشوفوا، ها انتم ها هو البحث، ها هو بدا ب1%، على ما يقربوا غنحبس، على ما يقربوا يتسرجاو القنوات. اي مشكل علق في التعليقات، كتب المشكل ديالك، ما تنساش تكون متابع باش يطلع لك التعليق.